السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كاع راكم بخير وراكم مهنيين. وبمناسبة عيد الأضحى نقول لكم كل عام وانتم بخير، إن شاء الله ينعاد علينا بالصحة والعافية لينا وجميع أمة الإسلامية. اليوم جيتكم بهذا الروتين خفيف ظريف، ما فيهش وقت كبير، فيه بعض المقتطفات من أجواء العيد في دارنا. بغيت نشارك معكم هذه الأجواء. كانت عندنا أجواء رائعة، يعني أجواء تاع العيد، وبغيت نتقاسم معكم بعض اللقطات. كانت جات أختي اللي كنا شفناهاش صافي هذا عام، جات عيدت معنا، يعني هي تسكن بعيدة، تسكن في l'étranger. المهم شاركت معكم بعض اللقطات، غادي نخليكم مع هذه اللقطات ونعاود نرجع لكم في آخر الفيديو. فرجة ممتعة. هذه ماريا، هذه سيلين طحنا المجمر. هاو العيد نلبس له نوضي ولا احلامي عندنا الفطير. هذوما بعض اللقطات، كانت لقطات عشوائية، كان تصوير عشوائي بدون أي بروتوكول. بغيت نشارك معكم هذا الأجواء، يعني واللي الأهل تاعها راهم بعاد ولا الأقارب تاعها راهم بعاد ولا في الغربة، نقول الله يجعل ربي يلم الشمل. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.